La famille، معكم معتمد في الزيخ ومعكم شنو سميتك؟ والسيد، شحال عندك من عام؟ 2 ans. فين غنمشيو دابا؟ كنديرو في la salle. Donc la famille، ها هو معتمد كبر ومعاه ولدو ولا كيدي مع ولدو la salle. الوقت، الوقت مورا بخير بخير، ياك؟ قول لهم كلشي بخير. ها هو موس، خصني نعاود لكم واحد story time ديال وهيد. وهيد اش دار؟ خصني نعاود لكم خويا اش دار. خويا شرا موطور، شرا بواحد الثمن وباعو بنص الثمن. المهم عاد شراه، شدوه ليه البوليس، باعو بنص الثمن. خاصو هو يعاود لكم الطريقه. Donc غنمشيو نشوفو اليوم نديرو سيد. خاصكم تسولو وسيد دابا، قولوا ليه شنو سميت باباك، شنو سميت باباك. سميتو معتاتيت. ها باباك زوين ولا خايب؟ زوين بزاف. بوس الرضا، بوس الرضا، الله يرضي عليك. اويسه، اويسه خوك، خاصكم تشوفوا اويس. الحمد لله ال dream team ديالي كملات، فهمتوا؟ فرقه الاحلام. غنرجعوا اليوتيوب، غنرجعوا بزاف ديال البلانات زوينين غتعيشوا معنا، و bien sûr غتكون l'inspiration. احسن حاجة بنادم يدير، فهمتي، يدير العائله. انا سمحت في كلشي باش سمحت في داكشي اللي كنت كندير، musculation، لعيبات، باش ندير عائلتي ونحافظ على عائلتي. دابا الحمد لله امور غادا مزيان، هادشي اللي كاين. باش نشربو، شنو نشربو دابا؟ قهوة. نمشيو نشربو قهوة انا وولدي، انا وولدي. تخيلوا انا واحد عاوتاني واحد 3 سنين غنولي نخرج انا وولادي، هما صحابي، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. نشربو قهوة عند واحد هنايا، ياك؟ وانت شنو غتشرب ولدي؟ قهوة. غتشرب قهوة؟ ها؟ انت زوين اسيد انت. حكا ما قلتيش لهم اش غنديرو، ما قلتيش لهم شنو غنديرو. مازال غنمشيو نحسنو. شوفوا اليوم غدوزو معنا vlog جميل جدا من بعد عامين على الانقطاع. كنا ما عرفنا شنو طرا لينا، ما عرفنا فين مشينا. احنا دابا بخير، بصحة مزيانة، الوليدات و l'entraînement، routine salade، routine salade. نمشي ناخذ قهوة. ولد عندك تكسيري ولا دير شي حاجة، قول لهم لا ما نديرهاش. La famille، غاديين دابا la famille عند العلوي. العلوي، العلوي صاحبي الزوين. العلوي ما عرفتش فين هو، فين واحد القهوة قال لك انا ها انا ها انا سميتها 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 سميتها. فين هو، فين هو العلوي، فين هو العلوي؟ ها هو la famille العلوي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. علوي خويا العلوي، راه شوف راه سلفتي وزيانيتي وما فهمتكش اخويا العلوي. انا يا صاحبي كبرتي وزيانيتي ما شاء الله، وفورما واللحية الزرق، لا يا زلال. رجع رجع اللور تاع العلوي، رجع. كي جاكم les mèches؟ Les mèches، الله يسلمك. ناضي. شاب الراس والقلب حراس ومازال ما لقيت شاب اللي الراس نبغيها. والقلب. عرفتي داك ال disque؟ يا سير سير. يرجع الله. مالك علاش كتبكي؟ اجي عندي، اجي اجي اجي. يلا ويسك. اجي عندي، لا اجي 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 ماما. اخي العلاوي، كبرنا على العلاوي، جوليدات انا العلاوي. ها؟ خشم الله الله الله، لا بارك عليه اخي العلاوي. بغيتي اختك؟ هو مضاربة مع اويس. هو مضاربة مع اويس، هو ابارك ويعطيه نار كبير اخي العلاوي. الله يبارك. الله. انا كبير مصروع. انا كنصوني على العلاوي، كيبان لي كينوض الفجر. نضت مع 8، قلت والله حتى اليوم غنتريني مع العلاوي. ورشقات لي، قلت شحال هادي ما درت شي vlog في يوتيوب، والله حتى غندير شي vlog ونرجع مع العلاوي ونشوفوا شي entraînement، شي لعيبه. هضروا معاه، راه هو اللي هو اللي معكاز. الهم الهم. العكز العكز، حتى من هم والله ما طالقين السرا وخاك ولا هم ضروري، فهمتي؟ بابا الهم، بغيتي هذه الطوموبيله؟ اش من هم، اش من خذها. هم؟ ما تصورش، هز اللي بغيتي. قال لك هز اللي بغيتي، لا لا. مالك سيد؟ اش دار لك بابا؟ وهذا. لا زيد، اش دار لك؟ ما بغاش يعطيك تسوق. لا، خاصك تعطيك الدري يسوق اصاحبي. بغيتي تسوق طوموبيل؟ واخا، هي الاولى، صافي، سير ودور على راسك، سوق طوموبيل. قول لي بابا عطيني نسوق. يا عافا. la famille، العلاوي راه العام اللي فات، ياك؟ العام اللي فات ياك ما شاركش؟ اه. شارك العام اللي فات. ضروري خاصكم تدخلوا ديروا update عنده في انستغرام، راه جاب واحد ال niveau، واحد ال niveau خيالي تبارك الله. وهذا العام غيكون شي niveau حسن. سكو ما كاينش سكو. ما كاينش. مع سيجي، مع سيجي ايمين سكو. ام la famille، اليوم غنضربوا حصة Mega Fit Maroc، صا زوين صراحه، fitness، piscine، la boxe. معنا بدر، conseiller sportif. مرحبا Mega Fit. بكم. فين جا Mega Fit؟ Mega Fit كاين في route تزمور، en face à mosquée الكوثر et collé à Petroma. كاين غير فرع واحد ولا كاين فرع؟ لا، عندنا كازا، فاس، مراكش. صا زوين صراحه. اليوم نضربوا حصه. انا تبارك على ها زوين والله. زوين. زوين. ياك؟ والله الا زوين، تبارك الله. vestiaire كيدير العلاوي، vestiaire زوين ياك؟ انا واحد الحاجه، كيهضروا على صحاب les compléments، هادشي كيهضروا على صحاب les salles كيجيو matériel additionnel، هذا الشيء خاصهم يهضروا عليه. وريونا الوثيقة ديالك. ورينا وثيقة واش matériel les original. compléments بحال السير الطيران الطيران، تلقاو ديك الشيء. لا لا العلاوي، ما تكذبش ما تكذبش، matériel chinois كتحس به عمرك. matériel chinois غتحس به عوج. ما يعطيش، وللاسف بزاف ديال les salles ولاو كيجيبوا matériel chinois. وليت كتشوف دابا دري صغار كيهز لك machine كيعمرها كاملة، وسير للزموري عمر عمر هذيك ديال ها الا قدرتي تعمرها. والله تقول لي برافو. كيفاش العلوي دغيا وصل شي 100 كيلو؟ غير 100 كيلو العلوي. البارة شحال فيها؟ 10. 20 ولا أكثر. علاش أكثر من 100؟ 80 و 80. البارة. هي 100. لا. شحال؟ الله. يا سوى العلاوي ما شاء الله. السلام عليكم. هذا حال العلاوي، حال السيد سيدي بعد. علي بابا. عندنا دابا الاسطوره. ناري ناري ناري، راه خاصني نعاود لكم دابا و la famille ال plan اللي قلت لكم. وهيد، شوف، انا عارف انت ما كتكذبش، spontané، وهادشي كاع ما متفقين عليه. بغيتك تعاود ليا ال plan ديال 120 الف ريال اللي لقيتي، والموتور كيفاش شريتيه، ياك؟ وكيفاش تشد ليك، وكيفاش خرجتي وبعتيه ب 50 الف ريال. هذه شوف، هذه راه انت اسطوره. عرفتي علاش اسطوره؟ اول حاجه، دابا الموتور راه شي حاجة انت كنتي كتمناها، ولكن السرعة اللي دورتي، فهمتي، السرعة باش شريتي موتور، باش بعتي، انا راه صدمتيني. انا بلاصتك ما نبيعوش، au moins ندوز به واحد. هذاك البوليس يا صاحبي. دابا غتعاود لينا كيفاش لقيتي اخويا هذيك 20000. كيفاش هضر عليا واحد النهار، كنت غادي عليا ما بيا كندور بالليل هذيك الساعات وانا حضر عيني بحال هكا وما يبانوا لي النوامر. رزمه. اه، لقيت رزمه ديال الفلوس. بانوا لي النوامر وانا نهزها، هزيتها. بانت لي ملويه في واحد لاستيك. صافي، هزيتها وانا نضربها تحت مني. صافي عوج. صافي. donc اول حاجة قلت لي ندير شناهي؟ قلت اول حاجة غندير هي باش دير اخويا دير. اه، احسن واحد، الله يسهل، احسن واحد، الله يسهلك. الله يحفظك، كمل لي. قلت لك اخويا، قلت اول حاجة غندير هي غنشري شي موطور. صافي، مشيتي سوق الدراجات، شحال شريتي موتور؟ شوف، 200 ريال. شريتي ب 100000 ريال، هادشي انا عارفه. جيتي فين تلاقيت معاك، قلت لك موتور رد البال، ياك؟ اه، كاين. الغد ليه مشيتي شدولك؟ لا، ما شدوش ليه، اما داز واحد يومين طلعت به الرحمة وما شدوني. فاش شدوك اش قال لك البوليسي؟ قال لي انت كطلعت دير. طلعتي في باسواي. بلاصة الباسواي. تما كنتيش عارف الباسواي. السعر ديالو سميتو. البوليسي كان موس بها بياني. قلتي لي وانت راه شحال من عام وهذاك. بديت كندير ال commissariat، قال لي بدوني يجيني ويجي لي ذاك ال commissariat، ما نبغيش نتسوق. صافي، قلتي لي راه شحال هادي وانا كنتمنى هذا الموتور، تجي اليوم ديه ليا. دي لي، قلت لهم فيكم خير وبقيت خير فيك، ما نكذب عليك بالله. صافي، ومن خرجتي بعتيه ب 50000. خرجت بعت ب 50. رجعتي لل zéro. صافي، تخسرني الفلوس وبقينا مريحين الله. هرب والله يسر. اش غدير؟ والله يسر اسطوره. انت هو هيد قدام الناس دابا اللي كيتفرجوا، غتخدم معايا؟ خدام معاك. ها قدام الناس غندير لك نسبه من الارباح. انا دابا عامين وانا حابس يوتيوب، غادي نخدمو داكشي، غيت upgrade step by step. تخدم معايا؟ صافي، نخدم. وتكون السند ديالي. والله تنخدم. ها؟ ما تحشم بيا ما والو، تكون ناضي، ماشي شي عندي الناس تقول يا خوك طان طان طان. واحد كيقولوا لي كنتلاقى مع الدراري. كيقولوا خدم مع خوك. تحياتي لكم الدراري اللي كنتلاقى معاكم. اش كيقولوا؟ خدم مع خوك. رجوله. كيقولوا خدم مع خوك. يقول لي خدم مع خوك ولا يقول لي دير لك شي la chaîne ولا هادي. ودابا شوف، هاي la chaîne كاينه فيها نص مليون، غنخدمو انا وياك ويد، جينا واحد كمثال واحد 2 مليون، راه نعطيك واحد 30%. صافي. 30% هي شي 6000 درهم، عاد زيد كل نهار، فهمتي؟ صافي، الله يجعل شي بركه. ها تجي 5 مليون غتاخذ 30% دخل ديال مني شي دخل. وانا بغا نمشي نخدم ولا شي حاجة كيقول لي عندك الوسخ، ما لقيتش. ودابا غتعاون معايا، تعطيني العهد. الله يجي نعطيك عهد. نتعاونوا. والله تنخدم معاك. دابا انا خوك عزيز عليك ولا ما عزيزش عليك؟ عزيز عليا. ها؟ خويا. كيقولوا كي ما مهليش فيك انا. قلت على الهضرة ديالو متسوق عليها، الله يهديك. سيدي، دابا نمشي نشرب واحد اللعيبه، ياك؟ لا. ها معتمد ولا بوليداتو؟ اه، وليدات. ها شنو دابا هو واحد سميتو ال vlog الجاي غنمشيو نشريو الحول، نطلعوا للعروبيه، نطلعوا انا وياك والوالده ونمشيو معنا اسيد. كيجيوك الوليدات، شكون عزيز عليك؟ شكون عزيز عليك فيهم؟ ها؟ شكون عزيز عليك؟ جوج زوينين. كاين. تبارك وين. الله زوينين. صافي، ان شاء الله دابا الله يصلح لك اخويا والله. انا غنرجع اليوتيوب، غنتعاونوا، غنكريو contenu زوين، غندخلوا العاقه وين كلشي رابح، واش فهمتي؟ الناس اللي كيتفرجوا غيستمتعوا حيت كاين بزاف ديال الحوايج اللي داروا، ياك؟ مرحبا مرحبا. donc هادشي اللي كاين la famille، اللي بقى معنا حتى ما تنساوش like، j'aime، لعيبات وديما وهيد، فهمتي؟ اسطوره، وهيد اسطوره، ولينا كنتشابهوا، صافي مبارك. لا لا، وغنزوجوك وهيد وغنديرو شي vlog في العرس في الباله. ديرو. ان شاء الله، ان شاء الله. كلشي يسهل. قريب عند الله. كلشي دعيو معنا. قريب. الله يسهل علينا. هاي يسهل الله. شوف. دعيو معنا. شوف، راه شي الرزق. راه ماشي بالدعاء، راه الرزق لمن يسعى. واش فهمتي؟ وتوكل، وانت خاصك توكل على الله في اي حاجه. انت خاصك دير المجهود و les opportunités كيكونوا جايين في الطريق، فرص كتبقى تشقمهم. واش فهمتي؟ حنا دابا غنتوكلوا على الله، غنديروا des vlogs، نديروا فيديوهات، des pranks عاوتاني، داكشي زوين، بنادم كيعجبو هادشي و فهمتي، غندخلوا العاقه وبنادم غيتفرج ووهيد غيكون happy عاوتاني، ونضربوا شي تشويجه والحياة سعيده. ان شاء الله. يا la famille، كان معكم معتمد وكان معكم وهيد، ان شاء الله نتلاقاو في les vlogs الجايين، وهادشي اللي كاين العز.